السلام عليكم زبائننا الكرام. اليوم توفرت عندنا القراصه الزيدان، طبعا كلش حلوة ومرتبة، يطلع بيها باروكه، يطلع بيها مشو، قراصات، جميع الاكسسوارات اللي تحتاجها هالمرة. تعال تقرب عليه، شوف الشد كلش حلوة ومرتبة، مشط. هاي السحوله نسيتها. طوق طوق طوق، ايه بس حلو ومرتب. تعال تقرب تقرب. حلوة مرتبه جديدة ما مستخدمة، طلع بتشيس. هاي تنباع كرتونة كاملة. اصبع اظافر كل شيء يطلع بيها، حتى المكياجات مرات. شعر شوي هاي ما اشوفها من واحد. كلش حلوة ومرتبة، جديدة، بضاعة جديدة. هاي كفر مال عين مال نوم، مال نوم. طبعا تعال شوف، قرب قرب، كلش غميقه الكرتونه، فالقطع ما توضع كلها. يعني اللي حابين ياخذونها بيها شغل خير من الله، ونواعم خير من الله، وسعرها مناسب. التوصيل مجاني لكل محافظات العراق. ما ابيع قطع، انا جملة. ابيع قطعه او قطعتين. نواعم بيها خير من الله. هسه هذا مال شعر، حتى شاحن. الله اكبر، شو تريد بعد؟ ايه هاي اللي تعلاق مال قراصات. كل شيء موجود بها البضاعة. واضحة واضحة الغراض قدامك؟ واضحة. هاي هم طوق ايضا مال شمس. هاي مشبك للشعر، تصير خلف القصيدة او القصيدة. هذا الشعر الاصطناعي قلنا لكم عليه. اريد نطلعه لان دام طلعه سبين، بس راح اشوفكم هيك شوي. شعر curly هذا كلش حلو مالته. اللي هنا ونكتفي، وحياكم الله، والتوصيل مجاني لكل محافظات العراق.